عندنا واحد le filtre في الدماغ اللي سميتو reticular activating system. هاد reticular activating system، c'est une partie اللي كتشوف بزاف المحفزات في الحياه، كتشوف بزاف الحوايج، ولكن حنا راه كنشوفوا بزاف الحوايج mais ما كنقدروش نركزوا في هاد الحوايج كلهم. انت ملي كدير vision board، هاد reticular activating system كتعطيه على شنو خاصو يركز بالضبط. ما كتلاحظوش انه كاين شي مرات كتكون مثلا باغي واحد الطوموبيل وكتفكر تشري هذيك الطوموبيل، soudainement هاد الطوموبيل كتبدا تبان لك partout، فين ما دزتي في الزنقة كتبان لك هاد الطوموبيل؟ هادي c'est pas une coïncidence، وهذا ماشي قدر، وهذا ماشي كتخيل لك ولا كتحلم ولا تفليبيتي. لا، هذا reticular activating system كيبدا كيركز غير على les trucs اللي انت باغي توصل ليهم، ومن بينهم هاد الطوموبيل. فحنايا ملي كنصوبوا ال vision board وكنجلس وكنبدا نقطع في هذوك الوريقات وكنلصقهم في ال board ديالي، ودماغي كيمتص هذوك les émotions اللي كيطراو ليا مع هذاك ال vision board، فهو كيحط قدامه un objectif اللي هما هذوك التصاور كاملين اللي انت حطيتي في ال vision board. ف c'est réalistique que انه ملي كنصوب ال vision board ديالي كيوليو اهدافي كلهم مركزين قدامي ودماغي focus عليهم باش يوصل ليهم.